هاي البنات، لاباس عليكم؟ السلام، اش كتعاودوا؟ توحشكم بزاف بزاف، والله العظيم لا توحشكم من كل قلبي. ça fait longtemps، ça fait تقريبا شي عام واكثر ما تواصلتش معكم، وكانت لي ظروف صحية وظروف عائليه، وكما قلت في الانستغرام غادي نرجع ان شاء الله للقناة ديالتي وفاء بيلانوفا، وكنوعدكم غادي نتواصلوا ان شاء الله، وغادي نديروا مواضيع جميلة جدا كتخص المراة المغربيه، وعلاش لا اي موضوع ت proposer عليا ان شاء الله غادي نكون رهن الاشارة ديالكم. وهادشي اللي كاين، وكنشكركم على التحفيز ديالكم مرة اخرى. كنتلاقى مع المتتبعات ديالي كنقول لهم وفاء رجعي، وكنت حتى صممت انا ما نرجعش، ولكن المهم كان تحت الحاح بزاف ديال الناس انا ديال نرجع للقناه، وغادي نكون في الموعد ان شاء الله ابتداء من اليوم ان شاء الله. المهم انا جالسة في قهوه، المهم لحت الفيديو باش au moins بعدا نتواصل معكم وتشوفوني عن قرب ان شاء الله، رغم ان الفيديو ديالكم قصير ان شاء الله. وهادشي اللي كاين، المهم توحشكم بزاف بزاف بزاف. والمهم دخلوا عندي الانستغرام والتيك توك والقناة ديالي في اليوتيوب، وكنبغيكم من كل قلبي انكم فعلا اوفياء. وتلاقيت مع بزاف ديال المتتبعين سواء رجاله ولا بنات، قالوا لي وفاء ضروري من العودة، وانا كما كنوعدكم ساعود من جديد. شكرا لكم على كل ما كتبتوا لي في حقي، وهذا غادي يبقى ان شاء الله، غادي يبقى هذا هو هذه الوسيلة اللي كنتواصل معكم فيها هي القناة. كنموت عليكم، كنبغيكم، كنموت عليكم من كل قلبي. شكرا بزاف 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 بزاف. I love you too much. شكرا.